السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل متابعينا الغاليين، يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله نزل معانا أربع قنوات النهاردة على القمر الصناعي نيل سات. هنبدأ مع بعض نتعرف على الأربع قنوات الجداد اللي أول مرة ينزلوا معانا على الريسيفر. وطبعا هم كل الترددات اللي معانا وهم حزمة عامة تقدر تستقبلهم في أي دولة من الدول العربية. كل اللي على حضرتك إن أنت تتابعني وتتابع الفيديو ده للنهاية. لو لسه ما عملتش لايك انزل اعمل لايك ودعمنا بالاشتراك في القناة عشان يوصل لك كل ما هو جديد وحصري ان شاء الله. وما تنساش ان انت تصلي على النبي في التعليقات. ويلا بينا يلا بينا، بس بستحلفك بالله ما تنسى تعمل لايك للفيديو ده عشان بيحفزني ان انا انزل لك كل ما هو جديد وحصري. النهارده ان شاء الله نزل معانا اربع قنوات لاول مرة على الناسات بتاريخ 2 يناير 2023، واللي هو النهارده يوم الاثنين. هنبدأ مع بعض نتعرف على الترددات الخاصة بيها. كل اللي على حضرتك ان انت تتابع وتشاهد معايا الفيديو ده للنهاية عشان كل قناة نازلة بتردد مختلف عن التاني. يلا بينا عشان ما نطولش عليكم. هنبدأ نخش على المنيو او الضبط، وبعد كده بنروح على التركيب. لو طلب منك رقم سري بيكون 4 اصفار. بعد كده بنروح على قائمة الترددات عشان تظهر معانا كل الترددات اللي حضرتك شايفها. ببدأ اروح مباشرة على كلمة سات واروح اختار ناسات 301، وبعد كده بتظهر معانا الواجهة اللي حضرتك شايفها. بروح على كلمة اضافة. طبعا انا هسرع الفيديو عشان معانا النهاردة 4 ترددات هنبدأ نضيفهم مع بعض. التردد الاولاني هو 12303 زي ما حضراتكم شايفين. هنبدأ مع بعض نكتب الترددات عشان الفيديو ده ما يكونش طويل، وحضرتك يعني يا ريتك تسمع الفيديو ده عشان هتستفاد. اول تردد وهو اللي احنا ضفناه وهو حزمة عامة. هنبدأ نعلم علامة الصح وبعد كده نروح على كلمة إضافة مرة أخرى عشان نضيف التردد الثاني وهو 11392. 11392 معدل ترميز 27500. أما القطبية هنا بخليها عمودي وبعد كده أضغط أوكي. هيقول لك إن مرسل موجود، بعلم علامة الصح وبعد كده بروح على كلمة إضافة مرة ثالثة وبعد كده بضيف التردد اللي بعد كده هو 10 زي ما حضراتكم شايفين. 10 8 طبعا 7 2. 10 8 7 2. وبعد كده بخلي معدل الترميز 27500. والقطبية بخليها عمودي او رأسي وبعد كده بضغط اوكي. هيقول لك برضو لو قال لك المرسل موجود مفيش مشكلة. بروح مرة اخرى او مرة رابعة على زر الاضافة عشان اضيف التردد الاخير اللي معايا وهو 11900 معدل ترميز وهو 27500. اما القطبية بخليها طبعا عمودي والتردد ده برضو حزم عامة. بعد كده بعلم علامة الصح على ال4 ترددات وبعد كده بروح على زر البحث. هيقول لك لحظة لما احفظ لك الترددات اللي انت ضفتها لي. اقول له ماشي وبعد كده هتظهر معانا الواجهة اللي حضرتك شايفها. طبعا بخلي طبعا كل الخيارات دي زي ما انت شايف وبعد كده بضغط اوكي. مباشرة بيبدأ يعمل بحث عن جميع القنوات الموجودة على الترددات اللي معانا النهاردة. لحظات وهيبدأ ان هو يخلص معانا عملية البحث. هيبدأ لحظات. هيقول لك تم نزول كل القنوات الموجودة على التردد وهم حوالي عن 54 قناة. بضغط على كلمة نعم ويلا بينا نروح نشوف ال4 قنوات الجداد لأول مرة على الناسا. بعد ما نزلنا القنوات على الريسيفر هنبدأ مع بعض ندور على أول قناة. وأول قناة نازلة معانا باسم اون تايم سبورت 3. والقناة دي منها قناتين اتنين بتقنية الاس دي والاتش دي زي ما حضرتك شايف. وطبعا القناة نازلة باسم القناة الوثائقية. دي من ضمن القنوات الجديدة اللي بقول لك قريبا. طبعا في هنا اللي هي تقنية الاس دي تقدر تشاهد القناة اللي انت عايزها. ودي أول قناة معانا نزلت على الريسيفر. اما القناة التانية وهي نازلة باسم مختلف برضو عن الاسم القناة وهي نازلة باسم تيست. طبعا قناة نازلة باسم تيست وهي قناة منصة الشباب. قناة منصة الشباب من القنوات الجديدة ونازلة باسم مختلف خالص عن الاسم اللي حضرتك متوقعه. وهي قناة تيست بتشتغل على اي ريسيفر سواء اس دي او اتش دي. طبعا دي قناة تيست يا جماعة. هنبدأ نروح على القناة رقم 3. هنبدأ مع بعض نتعرف على القناة رقم 3. وطبعا قناة من ضمن القنوات وهي قناة نازلة تحت اسم الفتح للأطفال. وطبعا احنا عارفين ان دي قناة الفتح للأطفال بس تم تغيير اسمها الى قناة النور. قناة برضو من ضمن القنوات الجديدة اللي نزلت على القمر الصناعي نيل سات. طب واحد هيسألني يقول لي طيب القناة رقم 4 هتكون ايه؟ لحظة من فضلك. القناة ديت احنا قلنا ان هي قناة الفتح للأطفال نزل مكان منها قناة النور. اما القناة الرابعة والأخيرة معانا هتكون هي قناة الفتح للأطفال. هنبدأ مع بعض نتعرف
تتعرف على الاسم الجديد الخاص بيها. اما القناة هتكون نازلة برضه باسم الفتح الاطفال، وطبعا دي قناة اللي موجودة على التردد. لو حضرتك عايز تشوف الشعار الخاص بالقناة هبدأ اوريهولك زي ما حضرتك هتشوفه دلوقتي. طبعا ده الشعار الخاص بقناة الفتح للأطفال، وطبعا ده الشعار الجديد الخاص بالقناة اللي حاليا شغالة بيه. يبقى بكده احنا وصلنا نهاية حلقتنا، وإن شاء الله كده انتظرونا في كل ما هو جديد وحصري. أشوفكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.